كل امتي يدخلون بسم الله الرحمن الرحيم كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى قالوا من هي يا رس قالوا يا رسول الله ومن ابى قال من اطاعني دخل الجنه ومن عصاني فقد ابى اذا مات الانسان إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. أرأيتم لو أن نهراً أرأيتم لو أن نهراً ببعد أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. قال فذلك مثل الصلوات الخمس يعني ما الله الله من آتاه الله مالا من آتاه الله مالا فلم يؤد زكاته مثل له يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان لو تعلمون لو تعلمون أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ما شيء أثقل ما شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن وإن الله يبغض الفاحش البذية تزوج الودود تزوج الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم إن الرفق إن الرفق لا يكون في شيء إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزو من شيء إلا شانه. لو كان الدين لو كان الدين عند الثريا لذهب به رجل من فارس أو قال من أبناء فارس حتى يتناوله. لا تسوء الأموال. لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا ما شاء الله